رئيسيين هما الصياد والفريسة. الجميع هنا خاضع للغريزة والبقاء على قيد الحياة. في بعض الأحيان يقاتل الحيوان بشراسة من أجل حياته. التمساح مفترس خطير للغاية، يراقب ضحيته في حفرة مائية حيث يسبح دون أن يلاحظه أحد. إذا أمسك بفمه القوي فسيكون من الصعب جدا الهروب. في هذا الفيديو سترى كيف تصطاد التماسيح. يمكن أن تصبح الظباء والحمير الوحشية والجاموس والخنازير البرية والعديد من الحيوانات الأخرى فريستها. هناك حالات هاجمت فيها التماسيح الثعابين والنمور وحتى الأسود. بالإضافة إلى ذلك ستتعرف في هذا الفيديو على العديد من الحقائق المثيرة للاهتمام حول هذا الصياد الشرس. تعرف على الحيوان صاحب أقوى فك مفترس في العالم. رغم أن لدى الكثير من الحيوانات أفواها كبيرة الحجم تعج بأسنان حادة، فإن واحدا منها فقط كان قادرا على العض بقوة تفوق باقي أطرابه من المخلوقات. فليتخيل كل منا مخلوقا ذا فم أشبه بالكهوف في ضخامته وعمقه، تحفه على الجانبين مئات الأسنان قاطعة الحواف كالشفرة. ويزيد من هول المشهد هولا أن لفك هذا المخلوق عضلات قوية تمزق اللحم وتسحق العظام قبل أن ينغلق الفم بسرعة هائلة. ورغم أن صورة فك مخيف مثل هذا تبدو مأخوذة من فيلم سينمائي يظهر وحشا مخيفا، لكن إذا نظرنا لعالم الواقع سنجد سؤالا يطرح نفسه حول أي الحيوانات قادر على العض بصورة أكثر إيلاما من غيره. الأمر هنا لا يتعلق فقط بضخامة حجم فم الحيوان، فالحوت المنتمي لنوع الحيتان مقوسة الرأس يمتلك فما هو الأضخم على الإطلاق بين الحيوانات، لكنه لا يستخدمه في العض. فالعضة القوية المؤلمة تتطلب فما كبيرا والكثير من الأسنان الحادة القاطعة، بالإضافة إلى وجود عضلات شديدة البأس. وللتعرف على الحيوان صاحب العضة الأكثر إيلاما يتعين علينا البحث بين الحيوانات، سواء التي تعيش في البر أو في الماء، كما يتوجب علينا العودة إلى الماضي السحيق. أول ما يتعين علينا فهمه يتمثل في أن وجود الأسنان لدى الحيوان لا يعني بالضرورة أنه قادر على العض. فرغم أن الحوت الأزرق ربما يكون أكبر حيوان حي موجود حاليا على كوكبنا، إلا أن عضته ليست الأقوى، وذلك لسبب بسيط، وهو أنه عديم الأسنان في الأصل. الحيوانات ذات القرون أبهرت العالم أجمع، فإن الحيوانات التي لديها قرون تستخدم هذا السلاح دائما بذكاء، وتثير إعجابنا أيضا بالجمال الذي يمكن أن تتمتع به القرون في بعض الحالات، سواء للدفاع عن نفسها أو للقتال من أجل الأرض. الحيوانات ذات القرون ليست جديدة على أي أحد، لكن استخدام تلك القرون الرهيبة في الدفاع أو القتال من أجل الأرض هو ما